طبعا دي ميكي. عاملين لهم باي. دي عضو جديد في القناة. السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم عاملين ايه؟ اهلا بكم في قناة جولد مصر. اتمنى ان انتوا تكونوا بخير، واسف ان انا خلال الفترة اللي فاتت يعني ما كنتش بنزل فيديوهات وما كانش في تفاعل على القناة. بس ان شاء الله الفترة الجاية نبدأ نتفاعل تاني ونبدأ ننزل فيديوهات، واتمنى رأيكم في شكل القناة الجديد، وانتظر ان شاء الله تعليقاتكم والمزيد من تشجيعكم ان شاء الله. طبعا دي ميكي. عاملين لهم باي. دي عضو جديد في القناة. ميكي. يا ميكي.